السلام عليكم شباب. بلابل اليفه شباب بصراويات. شوفوا full الافه، نثيه وفحل زوجات مال محمية. full الافه، full تغريد، full ضخامه. سعرهن النثيه والفحل 150,000. مكاني بغداد الحسينية مال راشديه. اللي يحب يشتريهن راح اخلي له الرقم مالتي بالوصف يتواصل وياي وان شاء الله ما اقصر وياه. وهاي الافتهن. بالعافية على اللي ياخذهن شباب. طيور ما ناقصها اي شيء.